السلام عليكم متابعينا الكرام. كاكا من شلونك حياتي؟ وعليكم شخبارك؟ السلام ورحمة الله وبركاته. كاكا من اليوم اريد فد شيء يعني مال ناسكين. تعال حبيبي، تعال تعال اشوف لك شيء بناتي. بناتي. بناتي 15 سنه، يعني تقريبا 30 سنه، اقل من 30 سنة يصير، يعني حتى ضعيف مع الصغار. حلو. اي مو سمين 30 سنه، ما شاء الله اكو برميل، مو هاي، اقول هاي نازوكي. متابعينا يعني من وزن 50 لحد 65. رحم الله بالزايد والديك. يعني. اقلهم. ايه. هاي الشي باع جمال ما شاء الله. هاي بدون حزام، باع هذا، باع لاستيك وايده. كاك مصطفى تشوفه ما شاء الله تبارك الرحمن، مال شي نازوكي جديد، يعني ها مطر يضربها يطلع ما شاء الله. فوق هذا الجمال كله ترى القماش مو لايلون، قماش درجه اولى. درجة أولى. يعني قماش ماله كلينس. لينس هذا يصير هاي بارد. شي درجه يك درجه يك درجه يك. ادري مو كافي يوميا موديل جديد، يوميا موديل جديد. يعني كل يومية اجيب ان شاء الله باذن الله تعالى. هاي فضل رب العالمين، هاي ما حد ما يقدر يقول اني ذكي وهاي الشغلات ماكو ذكي ما ودائما ذكي تكتبون ماكو. بالتعاليق هاي اسعاركم أيام ايش قد، رب اسعاركم العالمين. ايش قد. احنا من نقول لكم سعر هذا مثلا هالقد تجون هذاك هم نفس هذا السعر، بس احنا عندنا اسعار مختلفة مو سعر واحد. اي طبعا. تعالوا على المحل وشوفوا الاسعار. وين عنواننا كاكا؟ حبيبي كركوك راس جسر. سوق الخيمه، اول ما طب اول محل قدامك.